السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة الخامسة من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على كيفية الوصول لجميع الخصائص والأساليب، أين توجد، وكيفية معرفة معلومات عنها عن طريق المساعدة. كما سنتعلم طريقة جديدة لتشغيل الكود بحيث تستطيع متابعة نتيجة تنفيذ كل خطوة على حدة، مع شرح لعلاج مشكلة عدم ظهور اللغة العربية عند البعض. وفي النهاية سأتحدث عن بعض الملاحظات عند كتابة الأكواد، فهيا بنا. للتعامل مع الخصائص والأساليب سأقوم بفتح شاشة الفيجوال بيزك أبليكيشن. كما ذكرنا سابقا فإن هناك مجموعة من الشاشات الداخلية. من هذه الشاشات شاشة الأوبجكت براوزر. شاشة الأوبجكت براوزر يمكنك فتح شاشة الأوبجكت براوزر بالضغط على هذا الزر، أو بالضغط على F2 في لوحة المفاتيح، أو من فيو، من قائمة فيو اختيار أوبجكت براوزر. متصفح العناصر. في هذا المتصفح سيوجد جميع العناصر الموجودة مع الأساليب مع الخصائص الخاصة بها في الفيجوال بيزك أبليكيشن. يعني نأخذ على سبيل المثال رينج. تحت الكلاسز سنأخذ رينج. كما ذكرنا سابقا أو كما هو ملاحظ سابقا، تم استخدام رينج في تحديد الخلية. هذه جميع أساليب وخصائص كلمة رينج الموجودة في الجانب الأيمن. كما ذكرنا سابقا اللون الأخضر هو أسلوب، واليد هي خاصية. وليكن مثلا على سبيل المثال سوف أختار فونت. نجد في الأسفل هنا ذكر لي أن الفونت خاصية. الفونت خاصية. الفونت إذا ضغطت رايت كليك عليه ثم هيلب سيفتح لي المستكشف صفحة مايكروسوفت، ثم يظهر لي أن الفونت هو خاصية للرينج، ثم يعطيني كيفية كتابة الكود، ثم example مثال عليه. ويمكن أن أضغط على كلمة فونت هنا، سيأتي بصفحة أخرى لإعطائي الفونت كعنصر وما هي المتعلقات به. فعلى سبيل المثال بولد، كلر لون الفونت، إيتاليك سيصبح مائل، ويمكنني أيضا الضغط على أي منها، فهي خاصية. إذا البولد خاصية للفونت، يبقى بونت دوت بولد سيعطي هذا الفونت خط ثقيل، وثم يعطيك مثال، وهكذا ستستطيع أن تتصفح جميع الخصائص والأساليب ومعرفة كل ما يخصها من مساعدة عن طريق صفحات المايكروسوفت. بالرجوع مرة أخرى للشاشة باختيار أي شيء آخر نفس القصة تستطيع أن تقف عليه، ثم الضغط يمينا وهيلب سيفتح لك معلومات عن هذه الخاصية أو هذا الأسلوب، وبالتالي تستطيع معرفة أي معلومة ترغب بها. كذلك يمكنك مثلا على سبيل المثال أن تقف على أحد العناصر ثم بالضغط على علامة الاستفهام الموجودة في الأعلى سوف يقوم بنفس الشيء، سيفتح لك صفحة مايكروسوفت وشرح ملخص مع أمثلة لهذا العنصر سواء كان أسلوب أو خاصية. وبالتالي لا يجب علينا حفظ جميع الخصائص والأساليب، ولكن ببساطة نقوم بفتح شاشة الأوبجكت براوزر واختيار البحث عن الأسلوب أو الخاصية التي نرغب في الحصول على معلومات عنها، ثم الضغط على هيلب للوصول إلى جميع المعلومات الخاصة بها. لتشغيل الكود خطوة بخطوة بحيث نرى خطوات العمل
سوف أستخدم نفس الملف السابق وسنقف على الكود color sample على أول سطر. كما تحدثنا سابقا وتم ربط هذا الكود بأحد الأزرار فيمكن الضغط عليها فيتم التنفيذ، أو من شاشة البرمجة بالضغط على Run كما حدث سابقا. ولكن الآن أنا سوف أستخدم طريقة أخرى. سوف أقف على أول سطر ثم أضغط في لوحة المفاتيح F8 أو من شاشة الديباج وأختار Step Intro F8. ممكن أستخدم F8 أو أستخدم الأمر من شاشة الديباج. أيا ما يكن نجد أنه وقف على أول الكود. F8 في لوحة المفاتيح سيقوم بالوقوف على أول سطر في الكود. لاحظ أنه عندما تقف على أي بارامتر ويكون له قيمة سيعطيك القيمة الخاصة به إذا كانت له قيمة. ولكن الآن F8 مرة أخرى تم تنفيذ السطر الأول وهو إعطاء اللون الأحمر C8 ووقف على السطر الذي بعده C10. F8 تم تنفيذ السطر الثاني، F8 تم تنفيذ السطر الثالث، F8 توقف عن التنفيذ. طريقة ال F8 استخدام ال F8 أو الديباج وستيب انتو، هذه الطريقة من المفضل استخدامها إذا أحببت أن ترى تنفيذ الكود خطوة بخطوة، خاصة إذا كان هناك بعض الأشياء الغير مفهومة بالنسبة إليك. يمكنك استخدام هذه الطريقة إذا أحببت أن ترى كل سطر من الكود ماذا ينفذ بالضبط. سنذهب إلى هذا الكود F8 شيت 1 رينج من F3 إلى H5. نجد أنه ظلل على الخانات أو الخلايا من أول F3 إلى H5. F8 مرة أخرى أعطى اللون الأخضر له. F8 ظلل على الخلية F9 و H7. F8 أعطى لهم اللون الأكوى. في العادة عند تشغيل الفيجوال بيزك ابلكيشن على تطبيقات الأوفيس فإننا نواجه مشكلة عندما نقوم بتنفيذ شاشات بمسميات اللغة غير اللغة الإنجليزية. فمثلا إذا وضعنا أسماء الشاشات باللغة العربية فإنها لن تظهر عند التشغيل وستقوم بعمل مشكلة تظهر عن طريق رسائل أو ظهور الكلمات بأحرف غير مفهومة. لحل هذه المشكلة يجب ضبط إعدادات الجهاز، ضبط إعدادات الويندوز، وذلك بفتح الكنترول بانل ثم اختيار كلوك اند ريجون ثم اختيار ريجون. من هذه الشاشة سوف نختار Administrative وفي الجزء الأسفل الخاص بLanguage for Non-Unicode Programs Language for Non-Unicode Program لابد أن يتم اختيار اللغة العربية هنا. ما سيظهر عندك هو اللغة الإنجليزية هنا USA أو المملكة المتحدة، فيمكنك بالضغط على هذا الزر ثم اختيار أي لغة عربية ثم أوكي. سيتم إعادة تشغيل الجهاز مرة أخرى. عندما تقوم بتشغيل شاشات Visual Basic Application والتعامل بوضع أسماء باللغة العربية سوف تظهر سليمة دون أي مشكلة. سنستخدم
نفس الملف السابق في التحدث قليلا عن بعض الملاحظات عند كتابة الكود. سوف نلاحظ أن اسم السبروتين فيه الشرطة السفلية. سوف ألغي الشرطة السفلية وأضع فراغ. ماذا حدث؟ حدث خطأ، لأنه لا يقبل أن يكون في اسم السبروتين أو الكود البرمجي فراغات، ولذلك استبدلت الفراغ بالشرطة السفلية. كذلك لو وضعت أحد الحروف الخاصة أيضا سيعطيني نفس المشكلة، وبالتالي لا يجب وضع أي حروف خاصة. كذلك لو قمنا بكتابة صب ثم كتبنا اسم الكود بمسمى من المسميات المحجوزة في برنامج الإكسل، على سبيل المثال شيت 1 مثلا، ثم أخذنا أي أمر مثلا مثل هذا وقمنا بالتنفيذ، سيعطيني خطأ، لأن شيت 1 هو مسمى لورقة العمل، فلا يصح أن يسمى الكود بنفس مسمى ورقة العمل. إذن هناك ضوابط في كتابة أسماء أو مسميات الكود: أن لا يكون هناك فراغات، أن لا يكون هناك حروف خاصة، أن لا يتم كتابة أحد الكلمات المخزنة والمستخدمة في الإكسل. كذلك نفس الشيء بالنسبة للموديولز، عندما قمنا بتسمية الموديولز هو لا يسمح بوجود فراغات، وكذلك النماذج، وكذلك الشيتات أو أي أداة من الأدوات. كذلك من الأمور الأخرى في كتابة الكود سوف أقوم بكتابة هذا السطر مرة أخرى: شيت 1، الضغط على النقطة أظهر لي جميع الخصائص والأساليب المرتبطة بشيت 1 كما نعلم هذا سابقا. رينج، أنا ضغطت حرف الآر، من الممكن الآن أن أختار رينج دون كتابة الكلمة كلها بالضغط على المسطرة مرة أخرى نقطة، أو بالضغط على التاب. أنا اخترت أكتب نقطة حرف الآر ثم التاب. يمكنك اختيار الكلمة مباشرة بالضغط على المسطرة أو على مفتاح التاب. C8 نقطة INT interior، بدلا من كتابة الكلمة كاملا سوف أضغط على المسطرة مباشرة تم اختيار الكلمة. نقطة color يساوي. هناك طريقة لجعل الفيجوال بيزك يعطيك كل القيم المتاحة الخاصة بالكلر. الكلر داخل الفيجوال بيزك له مجموعة من الألوان. كيف أقوم بإظهار هذه القيم؟ بالضغط على مفتاح كنترول ثم المسطرة بعد اليساوي. إذا أنا كتبت يساوي ثم كنترول مسطرة RGB. لاحظ RGB، بمجرد كان كتبت حرف الآر والجي RGB أليك بلو، RGB أنتي أكوا، وايت أكوا، جميع الألوان. مرة أخرى سوف أجد جميع الألوان ذكرت أمامي، وبالتالي أستطيع أن أنزل بالمؤشر حتى أختار اللون الذي أريده، وليكن هذا اللون، دون داعي لحفظ الألوان لأنه من الصعب بالتأكيد حفظ جميع القيم. وبالتالي هذه أحد الطرق في تسهيل الحصول على القيم المخزنة داخل الفيجوال بيزك. وبهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، وابتداء من الحلقة القادمة بإذن الله سنتعلم طرق التعامل واختيار الخلايا وأوراق العمل. نراكم على بركة الله.